الجزائر نربحوا، ماشي ما نحبوش ليبيا، نبغيو حنا الجزائر حيت جيراننا، داك الشيء علاش. ليبيا دازت فيها الازمه، تنتمنوا لها، انا كانت لاعبه مع المنتخب ديالنا وكنتمنى لها النجاحيه، والله الا كنتمنى لها هي تفوز. كيما نحبوا les Algériens ونقولوا زي احنا كجيران نحبوا الجزائر ان شاء الله تفوز. ليبيا ان شاء الله، نعطي الفوز لليبيا، ال victoire ان شاء الله ليبيا. الماتش غادي يكون ماتش زوين من ناحية كلشي، من ناحية التكنيك، من ناحية اللعابه، وحنا راه مستعدين باش نشجعوا المنتخب الجزائري. نعطي ليبيا صراحة، لحقاش ليبيا هذا العام هذا bonne équipe. الجزائر شوية واخا عندها تصنيف 28 عالميا، بانت ليا ليبيا زعما قوية بزاف.